قررت وزارة الأوقاف إقامة صلاة القيام في شهر رمضان المبارك وفق الإجراءات والضوابط الاحترازية في المساجد التي تقام فيها صلاة الجمعة، ومراعاة مسافات التباعد الاجتماعي وارتداء الكمامات الطبية، وذلك للصلاة فقط دون السماح بأي موائد إفطار أو إقامة الاعتكاف. كما قررت الوزارة عدم السماح بفتح الأضرحة أو دورات المياه وكذلك دور المناسبات وتكثيف عمليات النظافة والتعقيم بالمساجد. في الشرقية أعرب المواطنون عن سعادتهم بقرب حلول الشهر الكريم وكذلك إقامة صلاة التراويح وفق الإجراءات الاحترازية المتبعة، داعين الله العلي القدير أن يزيل البلاء والابتلاء عن بلادنا والعالم أجمع. كاميرا القناة رصدت لنا فرحة المواطنين في الشرقية بقرب حلول شهر رمضان المبارك. أعرب المواطنون بمحافظة الشرقية عن سعادتهم بقرار وزير الأوقاف الدكتور محمد مختار جمعة بإعادة صلاة التراويح في المساجد خلال شهر رمضان المبارك، مؤكدين أنها أزمة وستمر بإذن الله، مشددين على ضرورة الالتزام بالإجراءات الوقائية خلال أداء الصلوات. حرمنا منها السنة اللي فاتت. تمام. وبقينا نصلي في الشارع. فبنحمد ربنا ان ربنا كتب لنا العمر ان احنا نصلي في الجوامع تاني. تمام. بس لازم نكون في وقايه ولازم نحترز. المرض لسه منتشر. تمام. ولازم نوعى الحاجات دي. اهم حاجه الكمامه، اهم حاجه الكمامه والتباعد. تمام. وربنا يوفق الجميع. تمام. انا كنت بصلي واحد من الناس بطلع بجرافرس كرتونه وبصلي على باب الجامع. تمام. التراويح يعني كنت بطلع بصلي في الجامع وكان ممنوع حد يخش الجامع. تمام. دي احلى حاجه لاننا كنا حزنانين السنه اللي فاتت، يعني حزنانين حزن لا قبله ولا بعده. دي اهل واحد فرحه لا قبلها ولا بعدها، يعني دي فرحه لا قبلها ولا بعدها ان احنا نصلي التراويح في الجامع. دي حلوه وربنا يشيل عننا الوباء وتفتح دور المياه عشان الناس اللي بيبقى مثلا عندها السكر. طبعا فرحه جميله. رمضان السنه اللي فاتت ما كناش حاسين بيه يعني عشان خاطر ما كانش فيه صلاه تراويح طبعا. كفايه ان احنا بنسمع صوت الميكروفون والقران والتهجد والادعيه ونصلي عادي في البيوت ما فيش اي مشكله، بس فرحه رمضان فهي في صلاه التراويح. شعورنا طبعا ان احنا مبسوطين ان في صلاه تراويح السنه دي والدنيا ماشيه والحمد لله عن السنه اللي فاتت، وربنا عوضنا عن السنه اللي فاتت الحمد لله ونحمد ربنا. طبعا كشاب من الشباب الموجوده في محافظه الشرقيه، شعورك ايه بقى على فرحه رمضان؟ شعوري طبعا مبسوط وفرحان. تمام. ونحن نحمد ربنا الحمد لله. علينا طبعا معايا نبقى الرجال بس تبقى احنا زعلانين، يعني احنا بجد بنحب صلاه الجماعه. تمام. صلاه الجماعه دي اهم حاجه وبالذات في رمضان بيبقى شعور في تاني في رمضان، يعني هي العباده، هو رمضان الا عباده. رمضان هو عباده ويعني نتمنى من ربنا سبحانه وتعالى يشيل الغمه ديت عشان احنا بنحب صلاه الجماعه اساسا. هي صلاه يعني الواحد لوحده ديت مش زي صلاه الجماعه، فربنا ينعم علينا ويرزقنا بصلاه الجماعه في رمضان بالذات ويجعله عام سعيد ويعين السيس علينا. شهر رمضان شهر الصيام والقيام وتلاوة القرآن، شهر العتق والغفران، شهر الصدقات والإحسان، شهر تفتح فيه أبواب الجنات وتضاعف فيه الحسنات، شهر تجاب فيه الدعوات وترفع فيه الدرجات. كل عام وأنتم بخير. من محافظة الشرقية، عادل الدالي، تلفزيون القناة. في بورسعيد ناشدت مستشفى الحيوانات الأليفة بالمحافظة المربين باتباع جدول التحصينات حفاظا على الصحة العامة. وتعد مستشفى الحيوانات